بصوا، المفروض ان ناصر كده مستخبى مني. بص رجليه فين، وهو كده عامل نفسه مستخبى مني اهو، الكوتشي بتاعه باين. ناصر راح فين يا جماعة؟ يا جماعة ناصر راح فين؟ انا مش لاقيه، هو عامل نفسه مستخبى. يا جماعة فين ناصر؟ يا خرابي ناصر، وناصر راح فين؟ مش لاقي ناصر يا جماعة. يا خرابي، ايه ده يا جماعة؟ ده عيل كوميدي قوي، مش معقول اللي بيحصل ده يا جماعة. ناصر استخبى، يلا تاني يا ناصر. هو راح فين يا جماعة؟ ايه ده، هو راح فين؟ مش لاقي. يا خرابي يا خرابي يا جماعة، ايه ده؟ يخرب بيت ذكائك، مش شايفك خالص، مش شايف رجلك. استنى اتخض تاني كده، استنى، فين ناصر يا جماعة؟ ده اختفى، مش لاقي. يا خرابي، انا همشي، باي، انا همشي انا همشي. يا خرابي، ايه ده يا جماعة؟ الاطفال هبلة قوي.